هذا المقطع يخص شكو واحد يقلب بالتلفون، شكو واحد عنده قناة تيك توك، فيسبوك، انستغرام، باز، شكو برنامج تيك توك، انستا، واتساب، فيسبوك، رسالة، اي شيء. هذا يخص الجميع، هذا المقطع يخص الجميع، وربي ان شاء الله يبعدكم عن شكو خطأ بال social media. فدوى قلبكم، الله يوفقكم ويحفظكم، ابقوا ويانا للاخير. في امان الله. يعني هلا، يعني مرحبا، يعني السلام عليكم، شلونكم؟ شلونكم زينين؟ فدوى قلبكم عيوني. بخصوص البرامج اللي جاي تنزل، وبخصوص كلها هسه تقول لك انا تعال نزل البرنامج، تعال نزل البرنامج مال مشي، برنامج مال التداول، برنامج، هاي البرامج تعرفون انتو نزلوهن عادي البرامج وسووا بيهن حسابات عادي، بس من يخابرك واحد او يقول لك تعال يابا انطيني مبلغ من المال، انطيني راس مال وانا افوزك هالقد وانت هيجي، نصيحة من اخوكم لا تنطون. وهاي هو يجيكم مؤمن وصلى على محمد يعني يغريك بكلامه لين تعرف صلى على محمد توكل على الله وانا فوزك وانا هيج. لا تطبون بهاي الامور، نزلوا البرامج بدون هاي الامور، لان هسه اكثر البرامج جاي تنزلوها جاي يطلع عليها اعلان. الاعلان مال ايش؟ مال تداول، صح لو لا؟ الاعلان مال تداول انت شلون يجذبك لين فلوس تربحين او شيء. هاي خواتنا وكل كان خواتنا ان شاء الله والاخوان همينه، فتعرفون انتو، فانتو راح تودعون له، هو يقنعكم يوم يومين تظلون تحجون وياه، يجوز تقتنعون راح تودعون له فلوس. راح شنو؟ انتو مثلا ودعتوا 50,000 او ودعتوا 200,000، راح يفوزكم مثلا 50، انه بيفوزكم 100، انه بيفوزكم 25، انه بيفوزكم عشرات. هو شنو هذا؟ شلون يفوزكم؟ من فلوسكم نفسها اللي انتو ودعتوهن، انطيتوهم اياه 200، انتو راح تفوزوهن، يعني تفوزون بفلوسكم. okay، مرتين وثلاثة واربعة، انتو راح شنو؟ راح تصدقون بانه انتو فزتوا وسحبتوا وصح الموضوع يتوثق. ايش راح تسوون؟ انه تقولون راح يقول لكم زيدوا رأس مالكم حتى تربحون أكثر، مثلا 25 تتضاعف، 40 تتضاعف، 50 تتضاعف. راح انتو تنغرون، يجيك واحد، الواحد يعني ما أقول لكم هو طمع الصراحة، والله سبحانه وتعالى هو والبشر طماع، فتعرفون انتو، ويحب يزيد رأس ماله على الفطرة، اكو بيها عالم، فراح تزيد رأس مالك مرتين ثلاثة، بالأخير يضربكم block، الحساب يروح، يبقى عندكم الحساب مفتوح عادي وعباك انتو همين جاي تشتغلون، بس شنو؟ عدتو فلوسكم تروح، رأس مالكم يروح. هو دازيلكم مثلا انتو دازين 6 ورقات، هو دازيلكم ورقة، يعني رابح من عندكم 5 ورقات، هو دازيلكم ورقتين، يعني رابح من عندكم ورقتين. مثلا داز من عندك داز 5 اوراق، يدز لك 3 اوراق، يربح من عندك ورقتين. هي هاي السالفة مال التداول. فنصيحة بانه انت تتعلم، يلا عود تطب بهاي الامور، لان هاي الامور هسه اصلا ما مدعومة بالعراق. okay، البرامج هاي الجديدة مال المشي والبرامج مال عود انت تمشي وتحصل ارباح، هاي صدق يعني، بس انا لحد الان ما ساحب الصراحة. واكو برنامج شركة اسمها شركة MB0، همين هاي موجودة، بس بعد هي ما تبين الا بعد 5 7 اشهر 8 اشهر، واحد يلا يوثق لكم الامور، لان احنا مشتركين بيها وساحبين من عندها فلوس، بس ما نعرف من يخلص شلون بالله اكو يعطيك شلون عقد مدة، مثلا انت مشترك وياهم لمدة 4 اشهر ويخلص العقد، لمدة 5 اشهر ويخلص العقد. راح من يخلص العقد راح انت تسحب رأس مالك. اذا صدق رجع رأس مالك بانه هاي شركة موثقة وصديق ثقة. ورب التوفيق للجميع. اكو هسه قلت لكم البرامج مسوي ضجة، البرنامج مال مشي والبرنامج مال تداول البرامج والبرنامج ربح يسمونه تربح فلسات، يعني فليسات بسيطة، يعني بالشارع تطلع لك 30,000 40,000 تطلع عراقي، او 30 دولار يطلع يعني تقريبا 50 60 دولار. المهم فمو اطولكم المقطع، انا هاي نصيحة لان انا جربتها وخسرت مبلغ من المال، فهي نصيحة من اخوكم، وارجو تشاركون المقطع. اكو عالم ترى عندها تليفونات هواي وكلها جاي شلون تطب بهاي الامور، فنصيحة من اخوكم لا تطبون بلا. انا طبيت بشركة اسمها. دبي القابضة، شركة دبي القابضة، انا واحد من الناس خسرت من عندها، خسرت بيها 25 ورقة، 25 ورقة. تعرفون شنو يعني ايش قد؟ خسرت بيها 25 ورقة. همين سووا لي حساب، والحساب بعد عندي هذا موجود، واقدر افتحه واقدر اسده برقم سري من يمي و password من يمي وبايميلي. بس شنو؟ انا يعتبر اشتغل عندهم، هو مستثمر. شلون واحد يشغل عامل؟ هو ينطيك مثلا يعطيك المفتاح بس هو ابو الشركة، ورا اسبوع غير المفتاح، فانت شنو؟ راح تطير كل الامور من عندك، صح لو لا؟ فنصيحة من اخوكم، لا تفوتون فوتات اذا ما تتأكدون اكثر من مرة. شاركونا المقطع وخلي العالم همينه تستوعي، لان اكو عالم هواي عندها موبايلات وما تعرف بالامور مال التداول والامور النصب والاحتيال وهاي. فدوى لقلبكم، وربي يوفقكم ويخليكم، وان شاء الله ما توقعون بالخطأ. الحياة تجارب، الواحد لازم كل شيء يجرب، بس لازم يسأل، دائما اسأل ولا تتسرع بقراراتك ابد. فدوى لقلبكم، في امان الله.